التكرار. كم ضاع من وقت نكرر فيه ما قمنا به من قبل. ماذا لو لدينا فرصة من كل شيء لا تكرر؟ ما الذي سيكون؟ حقا دائما أحتاج أجوبة، وأعرف أنها لا تسعف القلب الشغوف ولا تحقق رغبتي في أن أحلق مرة أخرى بعيدا، حيث تنعدم المسافة، تنتهي الأفكار. أدرك أنني دوما سيصدمني جدار عنده لا شيء يبقى للخيال وللسؤال. وضع أكثر ما نحب من الشعور تمنيات وانتظارا، أو مداعبة لأفكار نطوعها فنفشل في التخلص من بقاياها. ألا كم في المسافة من معيقات وتجربة، وأسمع في النهاية صوت ما صدحت به تلك البداية. يا مساءات الحنين تقربي مني لنبدأ من جديد.